99.3% من نساء مصر تم التحرش بيهم، ولو انت فاكر ان فيديو البنت اللي في التحرير هو ابشع حالة اغتصاب يبقى فايتك كتير قوي. 13/9/2012 قرية الكابلات في اسيوط، ايمان مصطفى كانت ماشية في حالها بتجيب طلبات للبيت، مرة واحدة لقت واحد من وراها بيمد ايده وبيمسك مناطق حساسة في جسمها، ولما لفت تزعق له ضربها بالنار. 23/10/2012 مدرس عنده 47 سنة في مدرسة إدفو في أسوان خد طفلة في أولى ابتدائي عندها 6 سنين في فصل فاضي واغتصبها. تقرير الطب الشرعي قال ان الطفله حصل لها تهتك في غشاء البكاره. 11/8/2013 شروق الترابي وقفت قدام سواق ميكروباص كان بيتحرش بيها، ولما هددته بانها مش هتسيب حقها فرمها تحت عجل عربيته. 15 نوفمبر 2013 حصلت الكارثه اللي هزت مصر كلها، اغتصاب الطفله زينه اللي اتحدفت من الدور ال11 بعد ما تم اغتصابها، وكانت عقوبه المتهمين 15 سنه بس. الحادثه دي كررت تاني مع طفله اسمها هدى عندها 5 سنين، اغتصابها شاب من المنيا وفضل يكسر في جمجمتها لحد ما ماتت علشان يداري الجريمه. ده غير الفران اللي قتل طفله عندها 13 سنه علشان قاومته لما حاول يغتصبها، والمذيعه الفرنسيه اللي تم اغتصابها بالكامل في ميدان التحرير. لو فضلنا نتكلم على حوادث الاغتصاب اللي ابشع من دي مش هتكفينا 200 حلقه، بس الكلام ده بيدل على ان في ناس تخلت عن كل صفاتها الادميه وتحولت لمجرد حيوانات عايشه معانا. الظاهره دي علشان تنتهي ملهاش غير حلين، الحل الاول هو ان الدوله تشدد عقوبه التحرش وتوصله للاعدام، الحل التاني هو منك انت لو شفت حاله تحرش ما تقفش تتفرج. جمهورية التشيك بتعاقب مغتصبين الأطفال بعقوبة الإخصاء الجراحي، يعني بتخليه مش نافع.